نعتذر من أطفال غزة ونساء غزة، فأصواتنا مقيدة بالأغلال وعيوننا مغلقة كالأقفال. خذوا قلوبنا واسقلوها حجرا ترمونها في وجه كل محتال. كفوا عن النواح على الشاشات، كفوا عن الدعاء بلا أفعال. من لا يقاوم لا يعيش كرامة، ويبيت في ظل الخنوع يبالي. لا تهدر الوقت على الخطب البليدة، فالرعب لا يطرد بالابتهال. والدمع لا يرجع طفلا ذبيحا، ولا يعيد لعروس من دينها البالي. غزة تصرخ، هل سمعتم صوتها؟ أم أنكم سكرى من الإذلال؟ هل كان يكفي أن نموت قصيدة ونوار تحت عرش المحال؟ يا سادة القصور العالية، ويا أصحاب المعالي، يا من سجدتم تحت أرجل المال، أي الخطايا أعظم من خذلان طفل يموت جوعا تحت صوت الحبال؟ غزة عارية إلا من الله، غزة عارية إلا من الله. تصرخ فيكم أين حماة الدين؟ أين النعال؟ من أين تأتون بكل هذا الصمت؟ من أي نبع يشرب الأنذال؟ أنتم ملوك في القصور نعيمها، وجياع غزة دون كأس أو ظلال. قد صار رغيف الخبز حلما تائها، يمشي على أشواك ألف سؤال. هل يطعم الجوع بيان خائب؟ هل يطعم الجوع بيان خائب، أم تطرد الدبابة بالموال؟ غزة تناديكم بصوت مبحوح، أما سئمتم خذلاننا المتوالي؟ كفوا موائدكم، كفوا موائدكم، فإن صيامنا ما عاد عن تقوى بل عن إهمال. نمشي على الشوك حفاة جوعا، والقلب يصلي دون ماء أو تلال. نبكي على الأطفال لا من قسوة، لكن لأن الطفل يدفن في الهلال. اعطونا شيئا من مروءتكم، اعطونا شيئا من مروءتكم، لو كان في أرواحكم شيئا من الرجال. لا نطلب الدمع بل نريد وقوفكم، كي لا نموت في صمت بلا ضجيج أو نزال.